السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة ديجا شانيل. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ودرس جديد. قبل ما نبداو ما تنساوش تفعلوا الجرس وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. على بركة الله اليوم ان شاء الله غنشرح لكم درس ديال orthographe mot variable et mot invariable. شنو كنعنيو بمو فاريابل بالعربيه؟ مو فاريابل هما الكلمات الغير ثابته، يعني الكلمات اللي كتبدل في الكتابه ديالها. اي مو انفاريابل الكلمات الثابته، الكلمات التي لا تتغير كتابه، يعني كتبقى ديما كتحافظ على نفس الكتابه، لا ميم اورثوغراف. ان مو نبداو لي مو فاريابل. ان مو فاريابل اشنو كنعنيو بان مو فاريابل بالعربيه؟ الكلمه اللي كتبدل. ان مو فاريابل s'accorde en genre et en nombre، يعني il s'accorde en genre et en nombre، كيتبدل لينا على حسب الموقع ديال في الجمله. الا كان عندنا لو ديتيرمينون في لو بلوريال، هاد الكلمات الفاريابل حتى هي كتبدل s'accorde en genre et en nombre. ça veut dire il change، يعني كتبدل لينا l'orthographe ديالها. il ne garde pas la même orthographe، la même écriture، كتبدل ما كتكتبش لينا دائما بنفس الطريقه. يعني الا كان عندنا الكلمه في المفرد في لو سينغولي، الا حولناها لو بلوريال كنضيفوا لها حرف ديال لو اس دو بلوريال ولا اكس دو بلوريال، يعني كتبدل. il s'accorde il ne garde pas la même orthographe، ما كتحافظش لينا على نفس الكتابه. et il existe 5 catégories، يعني هاد لي مو فاريابل كاين عندنا 5 ديال المجموعات لي 5 catégories grammaticales de mots. il existe 5 catégories grammaticales de mots، يعني عندنا 5 ديال المجموعات. كاين عندنا لي ديتيرمينون. شنو هما لي ديتيرمينون؟ لي ديتيرمينون بحال لا، لو، لي، سا، سون، سي، مون، تا. يعني لي ديتيرمينون عندنا بزاف. كاين عندنا لي ديتيرمينون démonstratif, les déterminants possessifs, les déterminants, les articles. Alors, les déterminants sont des mots variables، ما كتحافظش لينا على نفس الكتابة. هلا عندنا مو إلا حولناها لو بلوريال ديالها هي مي، كتبدل لها الكتابة ديالها. تا إلا حولناها لو بلوريال كتولي تي. هنايا سي هو لو بلوريال ديال سو اي سيت اكسيتيرا. عندنا بزاف ديال لي ديتيرمينون. ان شاء الله في شي فيديو ان شاء الله غنخصو غير لي ديتيرمينون. عندنا قلنا لي ديتيرمينون. عندنا لي نون بحال بالون، فونيتر، روب، فلور. الوغ هادو كنسميوهم لي نون. تا لي نون ما كيتكتبوش ديما بنفس الحروف، نفس الكتابه. عندنا لي برونون. لي برونون بيرسونيل جو، tu، il، elle، nous، vous. هادوك لي برونون تا هما كيتبدلوا. دابا جو في لو بلوريال كتحول نو، tu في le pluriel كتحول le vous. il ne garde pas la même orthographe. Maintenant, les verbes. Les verbes aussi sont des mots variables. عندنا les verbes كيكون في l'infinitif اللي كنصرفوش راه ما كيبقاش عندنا la même écriture، la même orthographe، ما كيحافظش على la même orthographe.
son orthographe change. ما كتبقاش ديما باغ اكزومبل عندنا هنا ريسبكتي سي ان فيرب ريسبكتي راه ماشي ديما كنكتبوها بحال هكذا ملي كنصرفوها كنكونجيغيوها في البريزون باغ اكزومبل راه كتبدل لينا الكتابه ديالها. عندنا لي زادجيكتيف كوم بلون. هاد بلون سي ان ادجيكتيف الا درنا بلون في لو فيمينين غادي تولينا بلونش يعني l'orthographe غادي تبدل. alors عندنا 5 catégories كاين عندنا les déterminants, les noms, les pronoms, les verbes et les adjectifs. هاد لي كاتيجوري هادي هما اللي كنسميوهم لي مو فاريابل ما كيحافظوش على لا ميم écriture على نفس الكتابه كيتبدلوا. عندنا هنايا ان اكزامبل كتبت لكم واحد الجمله il cherche un ballon neuf. il cherche un ballon neuf. عندنا هنايا il غادي نحولوا هاد الجمله هذه لو بلوريال نحولوها للجمع. الا حولنا هاد الجمله للجمع il غتولي لنا il avec s غادي نزيدو s du pluriel. il cherche le verbe cherche هنايا كانت عندنا avec e ملي حولناها لو pluriel غادي نديرو ent. un ballon غادي تولي لنا des ballons هنا لو ديتيرمينون 1 تحول ل d. ballon هنا ما عندناش s هنا زدنا ليها s du pluriel. neuf la même chose. neuf هنا كانت في singulier sans s في le pluriel on a ajouté un s du pluriel. alors هنايا هاد الكلمات كلهم اللي كونوا لنا هاد الجمله sont des mots variables كلهم تبدلوا لينا. هنا عندنا il c'est un pronom personnel. cherche c'est un verbe. des c'est un déterminant. ballon c'est un nom et neuf c'est un adjectif. alors هاد الجملة هذه كلها فيها كلمات غير ثابتة des mots variables. نمشيو للنوع الثاني اللي هو un mot invariable ou bien les mots invariables. les mots invariables ça veut dire les mots qui changent les mots qui ne changent jamais. alors ça veut dire s'écrit toujours de la même façon. هاد les mots invariables كتكتب لنا دائما بنفس الطريقة s'écrit toujours de la même façon. ça veut dire il ne change jamais كتبدلش نهائيا. il garde la même orthographe ديما كتحافظ علينا بنفس الطريقة ديال الكتابة نفس الحروف باش كيتكتبوا ديما كنكتبوهم بنفس الطريقة. alors il garde la même orthographe. بالنسبة لي مو invariable عندنا بزاف ديال لي كاتيجوري. il existe plusieurs catégories انا غنلخص لكم غير شي وحدين منهم. alors il existe plusieurs catégories de mots invariables. هاد الكلمات ثابتة باللغة العربية invariable ça veut dire ثابتة لا تتغير كتابة ديما كنكتبوها بلا ميم فاسون. il ne change jamais. عندنا plusieurs catégories كاينين بين هاد لي كاتيجوري. عندنا لي adverbes. les adverbes comme ailleurs. ailleurs toujours s'écrit de la même façon ديما كنكتبوها بهاد لي لتر هادو. عندنا assez ensuite jamais. هاد لي adverbes ديما كنكتبوهم بلا ميم فاسون بهاد الحروف نفسهم ما كيتبدلوش. وعندنا لي مو دو ليزون.
شنو هما لي مود دو ليزون اللي ما كيتبدلوش؟ يعني لي مود دو ليزون هي الروابط اللي كيربطوا لينا ما بين الكلمات، وكنسميوهم لي مود دو ليزون ولا لي كونيكتور. عندنا اكسون، عندنا افيك، دون، pour, sans, sous, sur, mais, ou, et, donc, or, ni, car, etc. عندنا بزاف ديال لي مو دو ليزون اللي ديما كيتكتبوا بنفس الطريقه بنفس الحروف. هاد لي مو دو ليزون لي زادفيرب نو ساكورد ني اون جور ني اون نومبر، ما كيتبدلوش لينا نهائيا. في الجمله ديما افيك كتكتبها ا في او سي. وعندنا دوطخ مو كورون، عندنا بحال بونجور، برافو، adieu, merci, au secours, etc. عندنا بزاف هاد لي موز انفاريابل كاينين بزاف. قلنا انهم ما كيتبدلوش، كيحافظوا لينا على نفس الكتابه دائما. s'écrit toujours de la même façon, ça veut dire ne change jamais, il garde toujours la même orthographe. Il ne s'accorde ni en genre ni en nombre. يعني الفرق ما بين لي مو فاريابل et لي مو انفاريابل. لي مو فاريابل كتبدل il s'accorde en genre et en nombre، يعني في الجملة على حسب. إلا عندنا واحد الكلمة حولناها للجمع لو بلوريال كتبدل لينا لورتوغراف ديالها. باغ كونطخ لي مو انفاريابل كتبقى ثابته. هادشي اللي عندنا اليوم بالنسبه للدرس ديال الاورتوغراف. ان شاء الله نتمنى انكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا، وما تنساوش الاعجاب وبارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوا. شكرا بزاف على حسن المتابعه، وشكرا على لي كومونتير اللي كتخليو ليا، ونخليكم على خير. نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله.